Bonsoir mes amis, aujourd'hui on va corriger l'exercice pour le cours les espèces chimiques. إذا هذا l'exercice أول درس في الكيمياء هو مليء بلي ديفينيسيون، مليء بمجموعة ديال التعاريف. هو درس سهل، أكيد أن المشكل اللي غيكون هو مشكل ديال لا لونغ فرونسي تو سامبلومون، مي الكور بسيط جدا وفيه بعض المعلومات اللي تقدر تلخصها في جدول بسيط وتعرف دوك الكواشف لي زانديكاتور اكسيتيرا. Alors on va commencer بهذا l'exercice هذا ان شاء الله باش تفهموا. Une pomme est soumise au test chimique suivant. إذا عندنا واحد البوم بغينا نديرو ليها دي تيست باش نعرفو منين اش كتكون. Test 1. Du papier pH est déposé sur un morceau de pomme. Le papier pH ne change pas aspect. إذا خدينا الطرف ديال التفاح لحنا فيه ورقه، حطينا فوق منه ورقه ديال البي اش، شفنا ورقه البي اش ما طرا ليها والو كيما هي ما تبدلاتش. تيست جوج، خدينا ان مورسو دو بوم بغوايي، اذا بحال الا خدينا قطع صغيورين ديال التفاح اي بلاسي دون ان تيب ايسي، درناه في انبوب اختبار افيك ان بو دو. اذا طبعا مع شي شويه ديال الماء. غتقول لي راه زدنا الماء، اذا راه اثرنا عليه، ما اثرناش عليه لحقاش الماء عارفين انه نوتر بالنسبه للبي اش. الوغ ابخي اجيتاسيون دو تيب، اذا ان غوت دو جو اي دوبوزي سور بابي. اذا هنا ملي كثرنا هاد لي بوم بغويي وكثرنا هاد لي مورسو ديال لي بوم وحركنا لي تيب مزيان، خدينا جوج قطرات من داك الماء وكبيناه فوق البابي ديال البي اش. لو بابي بي اش فيغو روج مزيان، اذا البي اش ما تبدل اللون ديالو، وراه البي اش كان اصفر اصبح احمر. تيست 3. Un morceau de pomme est placé dans un tube à essai. On ajoute un peu de liqueur de féline. مزيان، خدينا واحد الانبوب ودرنا فيه واحد الطرف ديال التفاح وكبينا عليه محلول فيلين. Après chauffage, سخناه شي شويه، on observe la formation d'un précipité rouge brec. إذا تو سامبلومون ملي خدينا مورسو ديال البوم، لاحظوا خدينا فيه ودرنا معاه محلول فيلين وسخناه شويه، تكون لينا راسب احمر اجوري روج بريك، زعما راه اللون ديال لاجور. اذا في هذه الحاله كيكون عندي واحد بريسيبيتي روج، يعني هنا خصني نكون حافظ اشنو كيعني مع لو ليكور دو فيلين، لياش اش كيكشف ليا بالضبط. واضح مزيان. إذا question A. Parmi les tests 1 et 2, lesquels correspondent à une bonne utilisation de pH, que peut-on déduire de ce test? إذا حنا عارفين أن pH كنستعملوه لي سوليسيون، مي ورق pH ما نقدروش نستعملوه على لي كور سوليد. إذا في هذه الحالة تيست 1 هو شدو تفاحة نحو فيها منها ورقة ديال البي اش. تيست 2 خدينا دي بتيت مورسو دو بوم وزدنا عليه شوية ديال الماء وحركنا لو تيب عاد زدنا. إذا طبعا شكون اللي أحسن هو تيست جوج. تيست جوج هو بون إوتيليزاسيون، يعني هو التجربة الصحيحة. واش كشف لينا اللون الأحمر؟ خصنا نكون عارف أن اللون الأحمر دليل على أنه كاينين دي زيسبيس شيميك أسيد، يعني أن التفاح فيه بعض الاشياء حمضيه، حيت عطاني كولور روج. لو انا عطاني كولور بلو غادي نفكر انه كاين شي حاجه بازيك. اذا خصني نكون واخد فكره شويه على الالوان اللي كيتبدل ليها ورق بي اش. اذا كومون اون فا اكسبريمي تو سامبلومون. اذا باش نختصروا الوقت، اذا دوزنا بالمونتاج الكتبه كلها اللي كتبت. لو تيست 2 correspond à une bonne utilisation du papier pH. Il met en évidence la présence des espèces chimiques acides. اللي ما معاش مع الفرونسي غادي يكتب عارضه تيست 2 عارضه اخرى ايفيدونس دي زيسبيس شيميك اسيد. علاش ما نقدروش نقولوا التفاحه اسيد، ولكن التفاحه فيها دي زيسبيس اسيد، هكا سي ميو. واش مفهوم؟ فيها دي زيسبيس شيميك اسيد. تري بيان. اذا نشوفوا كيستيون سويفون. ب quelle espèce chimique peut être mise en évidence par le test de la liqueur de féline? Le test 3 est-il positif? إذا أولا نفهموا شنو هي إيتيل بوزيتيف ونفهموا شنو هو لوكور دو فيلين. إذا محلول فيلين حنا عارفين أنه ملي كيتلون بالأحمر دليل على وجود بعض السكريات، وكذلك بصيغة أدق هو الجليكوز، يعني تخوف جليكوز. إذا الكولور روج دليل على أنه وجود جليكوز، هذا هو كاشف على الجليكوز. بويسك on a précipité rouge، عندنا واحد الراسب أحمر، on peut déduire tout simplement
ان هذا التيست بوزيتيف ايجابي. ملي كنسمعوا ايجابي يعني انه كاين داكشي اللي كيقلب عليه، اللي كيكشف عليه محلول فهمي. يعني حيت كاين اللي ما كيفهمش هذا البوزيتيف اش كيعني، كيسحب واش بوزيتيف هو انه ما يتبدلش اللون ديال الكاشف. لا، ملي كيتبدل اللون الكاشف يعني كنقولوا انه كشف لينا على داكشي اللي كيكشف عليه اصلا، يعني محلول فهمي سبيسياليزي بور الجليكوز. الوغ كنقول ديك الساعه هذا التيست راه بوزيتيف. واضح؟ اذا اون بو اكسبريمي تو سامبلومون حنايا غادي نكتبو كيستيون 2. اذا بكل بساطه غادي نقولوا لا بريزونس دو سيرتان سكر كوم لو غليكوز، يعني هنا كاين بعض السكريات كاين بحال الغليكوز هو كيكشف على السكر عامه، هناك انواع كثيره من السكر السكروز اكسيتيرا. اذا لو تيست اي بوزيتيف entre parenthèses précipité rouge break. اذا je souhaite que vous avez bien compris la question. اذا question C. Comment peut-on prouver que la pomme contient de l'eau؟ كيفاش غادي نبرروا او غادي نعللوا ان التفاحه كتكون من الماء؟ تو سامبلومون كاين واحد الكاشف. اذا ريفليشي بيان، شنو هو هذا الكاشف اللي كيكشف لينا على الماء؟ بيان سور شنو هو؟ سيلفات دو كويفر دو انيدريد. شنو هي انيدريد؟ هي غير مميز. نشرح لكم دابا. هو السيلفات دو كويفر كبريتات النحاس الثاني، سيلفات دو كويفر 2 كيكون في المختبرات كنلقاو بعض المرات سوليد سو فون دو بودر بلون، وبين كيكون ليكيد يعني سائل ازرق. حنا علاش كيولي سائل ازرق؟ طبعا هادشي غادي يرجع عاوتاني دليل على وجود ليزيون دو كويفر سي اي 2 بلس. غنرجعو للدرس ديال 9، يعني كاين دليل على وجود ايونات النحاس الثاني. ولكن كيف ما كان الحال يعني انه بما انه كيكون بودر وكنكبو عليه الماء وكيولي زرق، يعني انه داك الماء هو اللي ردو زرق. واش مفهوم؟ اذا هنا كنستنتجو انه هاد سيلفات دو كويفر دو انيدريد سيتادير سوليد سو فون دو بودر بلون يمكن نستعملوه كوم انديكاتور، واخا هو اصلا هو ماشي تصنع ككاشف، هو تصنع باش نستعملو في عده تفاعلات كيميائيه رياكسيون شيمي. مي حنا استغلينا واحد الخاصيه كيتميز بها انه كيكون بودر بلون كنكبوه عليه الماء كيولي زرق. اذا شنو قلنا الا خدينا شويه بودر بلون كبيناه على التفاح لقينا انه بدا كيزرق، الوغ غنستنتجو ان التفاح فيه الماء. واش مفهوم؟ اذا تو سامبلومون هنايا غادي نقولوا سيلفات دو كويفر 2. اذا سيلفات دو كويفر 2 انيدر، اذا سيتادير انه سوليد او نقول بالعربيه غير مميز. صحيح. اذا هنايا طلبوا منا في كيستيون ديرنيي proposer un test qui permet de répondre à la question que l'observation attend si le test est positif et si le test est négatif. Bien sûr غنشرحوا داكشي اللي قلنا، هو انه كنكبوا على التفاح اذا تلون لنا بالزرق راه بيان سور راه كاين لو، اذا ما تلونش يعني راه ما كاينش لو. اذا كيفاش غنكسبريميو هادشي كلشي؟ تو سامبلومون غادي نكتبوا. Tout simplement, on va dire le sulfate de cuivre 2 anhydre est une poudre blanche qui blouit en présence de l'eau. C'est le sulfate de cuivre 2 anhydre prendre une couleur bleue, on peut affirmer que la pomme contient de l'eau. Tout simplement, يعني هنايا أنه يصبح أزرقا عند وجود الماء، وطبعا ما غاديش يتبدل الكولور ديالو غيبقى بلونش الا كان تيست نيجاتيف. J'espère que vous avez bien compris l'exercice. Bonne journée.